لكن لا تفوتون هالرحمة، لا تفوتون هالنعمة. ترى والله إذا دخلتوا عند أمكم افرحت ثم افرحت وافرحت ثم افرحت وافرحت ثم افرحت، ولا هو بضارة شيء. وعند زوجك تبي تغلين، لأن من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. لا تخافين، ترتفعين عند زوجك، وانت تبي ترتفع عند زوجك وبيصلح الله عيالك. لا تناقشون ابوكم، خله مخطي، هو ابخص. اسمع منا وقل تم. لا تجادلون امكم، لان في الفقه المجادلة الوالدين عقوق. مو بلازم تفهم، مش لازم انا افهم امي عمرها 95 بعقليتي انا. تبي هالمويه تشربها، تشربها من هنا. رضت تشربها بكاس نعمة، ما مشيها على كلامي وعلى رايي. أنا عبد عندها، تمشيني هي وجزمتها فوق راسي. الفرح وتنصت والقى قلبت فرحتي والعطية، يا فدات كل الكون يا يما، يا فدات أهلا.